اش وقع البارح؟ صافي سمحوا لي. مشينا صحة سلام، وضنا مع 8 مشينا بقينا النهار كامل وحنا مشاوجرين تمايا حتى 4 ودخلونا. وشحال حنا مشاوجرين، كاينين الناس مرضى مشاوجرين تمايا، وصلت عليهم 4 بغاو يتغداو صافي وبركو بغاو يخرجوا عباد الله، بركو يدافعوا فينا سيروا رجعوا الله ورجعوا الله صافي. الطيحه طاحنا تعصبوا وطيحوا مات. ماشي دفعوا الباشا ولا شي حاجة؟ كلشي كان الباشا كلشي باغي يخرج، القايد كلشي مقدميه واقفين كيدفعوا في عباد الله. طاح مات. هادشي اللي وقع. طاح ميت، هو ميت وكيقول لي ديال باقي راه العرق كيضرب فيه راه باقي حي، غير باش يهزوه يحيدوه من تما. هو راه ميت طاح في موتو، كيقول لي راه باقي العرق كيضرب مقدميه، كيقول لي دي في l'ambulance راه باقي حي. باش يحيدوه من حداه. هادشي اللي وقع يعني ما دفعوا. مشى برجليه باكي من 8 حتى 4 تاع العشية وحنا باكي، مشينا برجلينا. ال commissaire حاضر معانا، كان تا هو تمايا بارك حدانا من 8 الصباح حتى 4 العشية هو حاضر معانا، شافو حي واقف. واخا تكون ما بينا حتى 700,000 شي واحد حاجة. من 8 الصباح حتى 4. الاتهام كله موجه دابا للباشا. كلشي كانوا مقدميه كلشي باركين تما، هما بغاو يخرجوا عباد الله قواو عليهم وبغاو يخرجوا، وصلت عليهم وقت الغدا بركو يدافعوا في عباد الله. الناس مرات تعصبوا، لا غدا لا فطور لا غدا، فيهم السكر ناس فيهم القلب، مراد مليوحين تمايا بكرارسهم جايبينهم وهما كل اللي خارج من عندو يبكي، اللي خارج من عندو خارج مشرب، ما كاينش اللي خارج بخاطر من عندو. اش قال لكم هما الباشا؟ ما دخلناش عندو حنا مع الدخلة، بغاو يخرجوا وصل عليهم الوقت بركو دفعوا في عباد الله، رجعوا صافي. ديك الدفعة دفع با طاحت. اولا كان السي محمد اليوم كنا في واحد المسيرة اللي كنا جبنا فيها جميع الحي المحمدي، وكان السلطة تعرضت لينا. كان الباشا اليوم داير واحد الاجتماع مع الساكنة، كيمشي عندهم تيقول لهم راه ودي راه الاستفادة راه ما كايناش. مشى السي محمد كسائر الناس دخل عند الباشا باش يسوي ليه الوضعية ديالو، فبالتالي كان رد الباشا بانه غادي يمشي هو والابناء ديالو جميعا في بقعة واحدة. فكان واحد كما كيحكيو ابن البنت ديالو، كان واحد رد هذيك المسالة ديال كانت واحد التخبط بيناتهم، فبالتالي كان الدفع ديال الباشا الحسن طبق القول ديال البنت ديالو، كان دفع ديال الباشا لهذاك الرجل، راجل كبير بزاف، فضربوا الفم القلب، طاح السيد، هزوه بالاسعاف وتوفى الله تعالى. وحنا كنحملوا المسؤولية كاملة للباشا والسلطات اللي ما حماش هذا الرجل هذا من البطش ديال الباشا والتعنت ديال الباشا. فهذه المسالة هذه حنا كنحملوا، حنا ما بقيناش طالبين السكن، حنا طالبين دابا فتح تحقيق جاد من اجل اظهار الحقيقة ديال الوفاة ديال هذا الراجل. حنا ما كنقبلوش بسكته قلبية ولا بشي حاجة، حنا كنطالبوا بان يفتح واحد التحقيق يكون جاد من اجل الانصاف ديال هذا الراجل. هذا هو المطلب ديالنا حاليا، هادشي اللي كاين. محمد هو المقتول والباشا هو المسؤول. يا الله يا الله يا الله، من غيرك يا الله. ها هو محمد، ها هو محمد، ها هو والباشا فينا هو، والباشا فينا هو، والباشا فينا هو، والباشا فينا هو. انا كنت مقابله والديا حتى ماتوا وانا باقا ما متزوجاش، وبقيت مقابله خويا تا ولد حتى هو مات، كان مريض عقليا. ومن بعد ما جابوش شي استفاده، جابوا خويا واختي وانا ما جابوش لي ديال والديا. على انا فين مشيت لواحد الزنقة. ولينا ملكية وكلها الطاغية، وكلها الطاغية، وكلها الطاغية، وكلها الطاغية، وكلها الطاغية، وكلها الطاغية. كنقول اللي عطانا الملك عاش الملك، كنقول سيروا قولوا في الجزيره، ما تقولوش عندنا، سيروا عاش الملك قولوا في الجزيره. واش حنا الجزيرة كتحكم علينا حنا ولا كيحكم علينا محمد السادس؟ علاش حنا نتقساو؟ علاش حنا ما يعطيوناش؟ ما عطاونا المطلقات لا العازبات لكبار السن. علاش وحده كبيرة ما عطاوهاش، وحده صغيرة عطاوها وقال لها كبار السن؟ واش 65 هي 61 هي الستينات لتحت؟ فلا يعقل. وحده كاينه عب وحده يوم ما عطاوها هي، عطاو امها، وحده عندها قسله الاولاد يقول لها انت ما عندكش حق. ويتيمه ما عندهاش والديها. اللي عندها la carte nationale ما تاخذش، مجدره من البدايه. وحده عاطيها بشهادة اداريه. واش وحده مشات للهراويين بشهادة ادارية حيت ما عندهاش la carte nationale، واللي عندها la carte nationale نقول لها انت ما كايناش؟ لاش لا يعقل. ما عندي حتى شي مشكل انا. حنا الناس، كاين ناس نجيب لك نماذج وعينه من هاد الناس المريبين. كاين اللي مريب عام، كاين اللي مريب عامين، وحتى القرعة باقي ما ديرهاش. الناس تتخلص في الكرا. يعني الناس ملي كتقول لك الدولة ريب، خاصها تعطيك السكن ديالك. انت كتريب والسكن ما عندكش، كتريب وكتمشي تكري. وملي كتقول شي تهضر كتقول لهم عطوني، ديروا معايا شي حل، عطوني السكنة ديالي اللي انا ريبت ونبقى مشرد الزنقه. كاين ناس انهم اضطروا جاو داروا عشش باش مريحين فيهم، قالهم الكرا. كاين اللي ما عندوش باش يخلص كرا. بغيتي ديك تشوف حالات، يلاه مرحبا، مشي معاك برجلي برجلك. وانا كنقول هذه المسؤولية وانا نتحمل مسؤوليتي كامله.